وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا. خل القرآن يسدده خلق القرآن ويرشده. خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. فتحة همزة فتحة با فتحة با فتحة أبا أبا دال فتحتين دن دال فتحتين دن أبدا أبدا. خل القرآن يسدده خلق القرآن ويرشده.